هاي بسم الله. خير. اي الجو اليوم زوين. شوف جينا لهذا هو فخوي. نشوف لكم الشباكية. عرفتي مريضة صبحت اليوم، لكن المهم خصني نسالي هادشي. وي شوفي شوف جبرت اللوز هنايا. شوف كاين هذا داير هيدا، وكاين هاد النوع ياكي هذا بحال اخر. شوف هنايا المهم انا ديت هذا، كيلو د هذا، وكاين كاوكاو، كاين هذا، وكاين هذا. وقيلا يمكن هذا اللي كيدي الناس، ولكن انا عندي هذا مش سوقي. صافي هانتوما شنو كاين، كلشي كاين. كركاع الا بغيتو كركاع، كاين اللوز هيدا، كاين بودخ د اللوز، كاين لوز effilé. المهم كاين كلشي. دابا شنو خصني اخر؟ هنا كاين les boissons، كاين les boissons. شوف دابا نشوف عندي هنايا في bloc-notes في التليفون، نشوف شنو باقي خصني. هذا مالح. شفتو دابا كنقلب على الزلجال. C'est peut être ici. Ou sinon, c'est pas ici. Les petits raviers là, tu vois, il y a les épices. نقلب عليه اللي جبرتو نوريه لكم. سمق هو j'ai trouvé. ها هي grillé كتقلب محمر déjà، باش نقية ونزيد نحمر. المهم شريت الزلزلان، هنا عندكم كلشي. هنا التوابل المهم هنا les épices اللي بغيتو les épices. وهنا هذا صافي. المهم جبرت سكر glacé وهنايا Bravo Sophia, bravo. هذا La papa. واقع شي سكر، هذا السكر glacé يمكن قاصح شوية. المهم هذا كيجي خفيف. كاين ديال 200 غرام وكاين ديال انا تحتينا 400 غرام. صافي قيلا صافي كلشي عندي. شوفوا هنايا التحليات، nappage، كلشي اللي بغيتو. هادو شنو اخر كاين؟ هادو التحليات ديال التواركه. كاين الطحين، انا ديت واحد ديال هذا فينو واخر ندير كيلو. Vraiment c'est ici la farine. شوفوا كاين هاد flan رمضان. المهم الطحين كاين هذا. شوفوا هانتوما اللي مشى هاد هادشي وباغي يقيسها. انا عمري ما قيست. كاين Farine, c'est pour pâtisserie. 1 kilo c'est pour سلو. C'est ça, non. Blé. Blé blé. Ça c'est blanc. Oui. C'est pour Sophia, on va prendre ça comme ça tout le monde. ما عرفتش. ديت بدا هادي هادي نزيدها مع فينو. Oh là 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 là, regarde ce qu'elle fait. Doucement صوفيا. قلت لكم انايا كاين هذا ديال تريريتشي، كتعدل، كتكون واجده، يعني انت كديرها. اللي بغا يقيسها نعمل ما قيستها. التيراميسو، التيراميسو اصلا ساهل. كاين هاد جيلاتين حالا. شوف هادي كراميل، وانا سكسو، سكسو تشيشة والبلبولة. كسكسو بالبلبولة، سكسو. هاد البلاصة كيفاش باردة، هنا كاين خضرة. نجي نشوف الكرافس. On va voir le persil et tout ça. Premier. مشى جاب مرتديلا 20 ربيع. عندهم هنا الربيع الزوين. شوف حتى النعناع. C'est quoi ça? Coriandre. باقي كيتخلفوا لي. المهم نشري ماشي هذا صافي، ما غنشريش. قال لك من الاحسن نشريهم نهار الحد ونديروهم في خيف الحريره الاولى، ومن بعد عاد نكونجيليو اخرين. وغاد تشوفوا اي فول ايب. وهنا جيت نوريكم داك الفيلو. كاينه هادي اللي معروفه، هادو الورقه ديال الفيلو ديال القلاوه. شوفوا راهي جميله، راهي جميله. نعم ايوا كتجيبو هادو déjà prêts، ها كتسخنهم وكتاكلو. ديال les épinards، بورك بحشوه الصبانخ، هذا بالبينير بالجبن. On les congèle, comme toujours. OK. قاد اللبن ابراهيم. واش كان؟ صافي. هنا كاين داك السجوق ومرتضيلا وديك اللعيبات، سلامي، هاد اللعيبات. Bravo Sophia. لكم هادي ديال البيتزا، الا كنتو عكزانين شي نهار كما ديروا الصوص ديال البيتزا. هادي واعره، هاد الماركه هادي جبروها في تركي. عرفتي واش محل عادي فيه ولا لا؟ نسي نشوف براهيم. Salsa de petit, c'est au supermarché le petit, hein. المهم جينا نشوفو التمر. انا هاد التمر عجبني. إن فين هو هذا؟ هذا المجهول عجبني، ولكن ما مكتوباش منين ما تجي. حضيو راسكم، حاجه اللي ما فيهاش مكتوبه منين ما جا ما تشريوهاش، حيت كتكون كتجي من اسرائيل، فهمتي. كاين عندك هذا وقيلا من فلسطين، ما عرفتش واش هذا ولا هذا ولا هذا. المهم راجلي شرا واحد فيهم. صافي. كاين هذا بالجزائر. هذا وقيلا سوا، ما عرفتش تا هو الجزائر وقيلا، لا ما عرفتش. المهم قراو قبل ما تشريو السهله. واخيرا سالينا، صافي شرينا مكتب الله. ايوا نمشي غادي نبدا ندير باش نقي الزجلان، الا ساليتو نحمرو. ايوا نشوف نقلي داك الشي كامل ونوجدو حدايا هكا باش نبدا نخلط. يمكن نخلط اليوم. شوفوا البنات على هادو في السيه واعرين. شوفوا الخواتم، خواتم فني، ولكن هادشي كامل حتى الطيائل ما جاتش قدي، جاوني يدي منفخين صراحه، يدي تنفخوا. شوف هذا فني فني، واش كيكحالو ولا لا، ولكن واعرين فني. شوف هذا الشعر، oui المناظر اللي خرجوا عاوتاني واعرين. شوف هذا الوان واعرين فني. ودابا نديرو مشتريات ديال رمضان. المهم غيبقاو لي هذاك الشيء ديال الربيع معدنوس يعني. والكرافس والحميص والعدس وهذاك، ديك الساعات صافي حتى نهار قبل وديك الساعات نشري. دابا شرينا هادو، اكيد كاين اللي غادي ناكلهم قبل رمضان يعني. شرينا هاد التمر، هذا تمر مجهول فلسطيني. الصوفيا عطيني الثقة شويه، الله يرحم الوالدين. يا لطيف على عائله، يا لطيف يا لطيف. صوفيا ريبت الحفلة كامله. ارى هذا نوريه باقي من بعد ناكلو. اتو. C'est dur encore à raconter. Demain. شنو اخر شرينا؟ هذا sucre glacé، سكر glacé ديال السفوف. شريت الزلزلان، شريت منه جوج واقيلا، المهم جوج يمكن، وعاد باقي عندي شوية في الدار. المهم محتاجه كيلو. شنو هذا؟ الحمص هذا. شرينا السجق، مرة مرة كنديروهم، ندير منه اليوم ومن بعد اخرين غادي نكونجوليهم وكنديرهم في رمضان. شريت اللوز، شريت كاوكاو ولبيا، شريت الزيتون هذا مع التركي تا هو زوين واعر. شريت العسل وكاو الا عملت شي حاجه، شي معسلات هكا ماشي شباكيه طبعا. راجلي شرا هذا الخبز اللبناني. صافي، هاد المطيشه اللي وريتكم ديال البيتزا. بسم الله. هادو مرة مرة كنشريهم، يعني ماشي دائما، كتعرفوا ماشي مزيانين بزاف هادي. المهم رمضان كيتحتاجوا هادشي. صافي، وهادو شفتهم وانا شريتهم هايدا حيت كتعرف رمضان يعني هذا. صافي، شريت هاد الزبدة عاوتاني الا عملت شي حاجه، كنقول يمكن غادي ندير ديك اللعيبة دي. قلت لكم شريت هاد الزبده، بغيت ندير ديك بحال عرفتي شنو سميتها هي، كتكون كتعملوا بحال la pâte ومن بعد كتقطعوها بحال الورده وكتقليوها، الا ماشي بحال الورده. المهم ديك الساعات تشوفوها معايا الا عملتها، ديك الساعات نوري لكم. صافي، هادشي اللي كان. ودابا نمشي نجمع هادشي ونمشي ندير ما ناكلو، جانا الجوع، ندير السجق الصداع. وانتم هذا شفتوه معايا، كنت شريته من اكسيون، نحاول ندير فيه اليوم اتاي الشاي هذاك ليبتون، ماشي غنطيبو فيه، غير غنكب فيه على الله ما يطرطقليش. الا ما طرطقليش غادي يكون واعر. هانتوما غسلتو، نديرو هادو 1 2 وتسنى تسنى حتى انا ما كيعجبكش، غير راه كيسحب لك وصافي، كيجيب لك الله وصافي. جبت لي ديك الحمص كيسحب لها شي حاجة مع هاد الكرتونه هيدا. ديكور هنايا معانا. صافي، دابا ما عرفتش واش نكب هكا الماء سخون عليه ولا غادي يوقع شي حاجة. وراه سحب لك هذا شي حاجة ما غاديش يعجبها، بغيتي تقيسها. بسم الله، شوفوا هذا الحمص، بسم الله، عجبك؟ وشتي يا اختي ابراهيم، t'es sûr؟ je fais l'eau او بسم الله، يا ربي ما يطرطقليش ما يخلعنيش بعدا على الاقل. بسم الله، يا ربي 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 الحبيب يا ربي. هو راه مكتوبة فيه الا بغيتي تسخنوه في micro-ondes، ولكن باش زعما طيبي اتاي هو كيغلى فوق البوطه لا. او ما شاء الله، لا حول ولا قوة الا بالله، ان شاء الله ما يلقى لي والو. صافي، هانتوما الخوت، بسم الله، نهزو معكم. ها هو، والله الا حليلو، يعني ماشي كبير، المهم هكا حنا بثلاثة بينا يعني مزيان. انا المهم انا نشرب في كاس تركي. يعني مثلا الا كنتو غتشربوا في هاد الكيسة يجيكم واعر، فهمتوا؟ خليه حتى يعقد، حتى زعما يطلق، يعقد حتى يطلق وديك الساعات صافي. المهم نوجد، نخليه يطلق وندير السجق. Là-bas, regarde. Je continue, regarde. Donc je vais mettre déjà le coffre. Je connais déjà. Tiens, regarde, je vois les autres. Là, là encore, voilà. Il y a un office complet là. Oui, c'est bien. شنو ندير؟ واقيلا غير النص. وندير هذا ونشوف لا بقى خصني نزيد. La pirogue. نحيدو له هادي. Oui, Ali, la pirogue. Là, je ne comprends pas bien du tout. واش اللي كيتشكى. مرحبا بكم معنا. هذا مزيون شوية، بعد ما النوم كنشريوه كيكون بحال معجن، كنبغي نقطعو كيتعجن لي. هذا شوية غنديرو كامل السالم. خصني نمسح الموس ونعاود ونمسح، وانا ما عنديش الوقت اخوتي. كور وعطي العمر. استغفر الله ربي. لا نسيتي اختي، انا منكم بحال هذيك اللي كطيب في التيك توك، ما عندك ما ديري اختي، شبري المقله، زيدي عليها البيض، زيدي عليها السجق، كولي اختي ولا الهلا يوكلوا لك. استغفر الله. المهم كيبغي يخترع. كتنقص علاش كنحرقو هاد الشيء. غنزيدو عليهم شوية د الزويته حتى نديرو هذا البيض. Oui، هانتوما دابا طلق ديك الزيت ديالو مع الزيت اللي درت. غادي بسم الله نطلقوا البيض ديالنا. غندير 4 2 بطبيعة الحال غادي نحركوهم حيتاش ما كيعجبنيش مكونوش محركين، يكونوا طايبين بزاف. كيغيرفني البيض اللي ماشي مطيب بزاف. هانتوما كتعرفوا فيه هذا. زيد شوية د الملحة هكا خفيفة من الفوق، ما نعرف. المهم السجق مالح شوية، ولكن واخا هكا كنزيد شوية د الملح. نرجعو الباقي في بلاصتو. شوف الراجل كيفاش يتلجو. اسمح لي غندير لاهوت. هانتوما دابا غادي نشبر. هادي صوفيا حطات لي هذا صافي. ها هو السجق ديالنا، كنديرو هكا على الطريقة ديالي. صافي قطعت هنا الخبز، هنا داك الحمص. كاين هنا الحمص العادي، حمص صفر بشي حاجة ما عرفتش، والحمص بالخرقوم. هذا اتاي ديالنا، وهادو الكيسان جبت لهم هادي عاوتاني اللي بغا، وهادي باش كناكلو منها هذا، هادي كريزيني. وصافي هادشي اللي كاين. يلاه الا درت شي حاجة نتوما معايا، نتوما نحاول نقي الزلجلان، المهم نوجد داكشي ديال السلو باش غدا نحاول نطحن ونخلط ان شاء الله، حيت بغيت نخلط ونطحن direct باش يكون داكشي سخون. صافي يلا هانتوما دابا غادي نقي الزلجلان مع هاد المنظر هذا. عملت الطابله حدا الطاقة باش تخلي الطاقة. شوف. شفتيها؟ والله ما كتخلينيش ما والو. نص الصباح وهي يلاه ساليت هذا، باقي لي هذا، باقي لي هذا. شوف شوف مشات، تخليك تدير والو. شوفوا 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 فين انا كنحمر في الطحين. الصراحة العادة بالطحين، العادة قسمتو على جوج، كنوقفش، كنخاف، كنوقف، خاف. هذا بدا كيتحمر شوية وهذا باقي، حيت هذا الطاجين صغير وعمرت فيه كثر. صراحة كنت كنديرو في cocotte inox، ولكن ما نعرف، قلت نجرب هنايا هاد المرة وحصلت. هاي كنحرك باش ما يلصقش، نحركو بهادي. ويا البنات ما نعاود لكم شي شني داز عليا باش حمرت هاد الكيلو هذا. ها attends، je vais seulement parler. كنت عامله الهوت، عرفتي طفيتها والريحه الدخان ولا لا بدات كتغوط. صافي درت هنا واحد التجربة، صافي كنظن هو هذاك هو كحل، نزيد عليه اللوز وديك الشيء، صافي رجع هو هذاك. صافي انا ساليت عباد الله. زعما قسمتهم في جوج، كنت عملتهم في وحده كانت غتكون عندي سهلة، لكن المهم باقي كنتعلم. وانا هادي تاني مرة ندير سلو، العام اللي فات ودابا هاد العام الثاني. ياك عيت، ظهري كيحرق. صباح الخير، صباح الخير. هذا النهار الثاني ديال سلو. نتوما اليوم غادي نحمر فينو. البارح حمرت طحين عادي، كيبان شي محمر، ما فهمتش في الكاميرا، كان عادي. حتى في الانترنت ملي كنشوف الطحين كنجبرو بحال ما محمرش، هما كيقولوا محمر. المهم دابا غنزيد هاد الفينو معاه حتى هو غنحمرو اليوم، حيت البارح عيت ووقفت ودا عندي الزلجلان. راه فين عندي الزلجلان؟ هنا عندي الزلجلان، هنا عندي الزلجلان، هنا عندي الزلجلان تما، وهنا عندي اللوز مقشر خصني نقليه. وفين عندي اللوز اخر؟ حتى حيت باقي عندي اللوز بالقشور ديالو خصني نحمرو داك الشيء مسحون. هانتوما هذا وقيلا دغيا يتحمر لي. المهم درتو في هذا كوكوت، حيت في البارح طحين اخر حمرتو في حاجات اخرين عذبوني شوية. دابا درتو في هذه inox حسن. ومهم بالنسبة للناس المبتدئين بحالي، حتى انا راه مبتدئة، هذه اصلا ثاني مرة غندير السلو، قبلوا عليا الا شفتوا شي غلط. خاصكم ديروا هادي بقاو تحركوا، غير تحركوا حتى ولا غفلتوا عليها غير شوية عاود حركوا باش ما تكون لكم شي بحال هاد الكركيبات هادو نتوما كتشوفوهم. انا خصني نقدر نحركهم صافي. المهم انا نخليكم حتى نكمل هاد الطحين، حيت خصو المقابلة الصراحة، ما خصكش تنساه. يلا تهلا. لكم هذا قلت لك يتحمر، انا باقي كنحركها، شتي كاع ما فيه ديك. والله مرات كندير له هكا نشوف واش لصاق ولا شي حاجة. صافي دابا عملت هنايا اللوز قسمته هيدا، غادي نحمرو هنايا في هاد المقيله كنقلب فيه تيتحمر كامل. ما كرهتش ندير اللوز كامل، ولكن خفت ما تحمرنيش. يعني روينه في الكوزينة. ندير لكم هبضيت. عرفتو مشيت نحمر هذا اللوز كما وريتكم فوق البوطه، ناري وبدا كيتحرق لي دغيا داك القشرة دغيا وانا نستعين بواحد بنت خالي حمقتها. ايوا صافي قالت لي لا خصك ضروري ضروري الفران، خصك دهنية بشوية الزويته كما بغيتي، ما ديرلوش الزيت زايد، بغيتو دهنوه هكا بزويته باش كيعاونو باش يتحمر، ونديرو في هذا. وفعلا مشيت كنقلب في الانترنت، جبرت فعلا الناس كيديروا له هيدا وصافي. دابا اخر ما عرفتش كيفاش يخرج لي. يلا دهنته شوية بالزيت ودخلته يتحمر، ولكن هذا غيكون مزيان حيت يلاه كنت بديت فيه وانا نطفيه. هذا غادي يكون مزيان، هذا ديك الساعة غندهنو بالزيت غندخلو يتحمر معوض. يا ربي خرج لي السلو ديالي زوين، راني تعذبت. شوفوا غير الروينه اللي في الكوزينة. نعطيكم الخبر، باقي خصني نقلي البيان الكاوكاو حتى ندير فيه شوية د الكاوكاو، وغادي هذا نقلي اللوز بلا قشور. فانا بديت شوف هذا اللوز ياك، طحنته شوية مهرمش شوية هو لتحت، ومن الفوق هذا طحنته شوية خفيف، فهمتي؟ صافي ابراهيم قال لي ما تزيديش تعجنيه. شوفي هنايا هذا الزلجلان طحنته غير هكا، باقي صافي طحنته غير هكا صافي. دابا الحاجات اللي ماجين كاملين غنطحنهم بحال العجينة مع بحال الزيت. هانتوما كون نسيت. المهم دابا غربلت الطحين هذا ديال ال force. دابا غادي ندير الطحين ديال الفينو، انا اللي خلطت جوج، درت الطحين ديال ال force والطحين ديال الفينو، جوج بيهم حمرتهم. اجي صوفيا، الطحين ديال الفينو زعما ساهل وواعر. oui ندير الضربة هنا. Oui خصنا المغاربة ما شحال من مرات ما فيا هذاك وصافي، باش ما نبقاوش ديك الحبيبات في الاخر وصافي. نسربيو صافي تبارك الله. حركوهم بجوج. اول مرة غادي نعمل جوج طحين، انواع د الطحين، بحال ال force والفينو. الله شفتوا شحال تعذبت على هاد السلو. صافي حركتهم، من بعد الا زدت شي حاجة نوريكم. يلا بسم الله نبداو البنات على بركة الله. غندير شوفوا الناس دايرين 500 غرام ديال السكر glacé، انا غادي نشوف على حسب الحلاوة ديالي، ما غنديرش بحالهم حيت ما غنديرش العسل، ما بغيت ندير لا عسل لا الزبدة فيها. صافي كاين الناس اللي ما كيعجبهمش الزبدة في هذاك، فهذا ما نديرش. هذا كان عندي قبل هذا السكر، غنبدا منه هو الاول ياكو. طبعا شوية يلا المبتدئات زيدوا زيدوا، يلا هو بحالي راه صحابكم انا راه كنقيم ندير الصفوف ولا ما كنعرف والو، والله الا كنزعم. المهم غيخرج انا عارفه فيه كلشي زوين، كاين حاجات زوينين درتهم فيها باش ما يخرجش. صافي هادو نرميهم ما حتى شي. صافي نوجد السكر الاخر عاوتاني. يا على رويده عندي هنا، رويده وما ادراك ما رويده. صافي ونوقف ونمشي. كيجي لي حلو بزاف باش نحصل فيه ناري. لا صافي حتى باقي خليه هنا الساعة. صافي هنا غندير حبه حلاوة ولا نافع واحد فيهم نسيت. هذه لا هذيك حبه حلاوة نافعة نافعت، هذه مكتوبة فيه النافع، عندي هذيك ديالها ندير النافع. صافي بارك الله بحال بزاف، خصنيش تجي فيهم المذاق هادشي بزاف. ندير قرفه، صوفيا خلعتيني، قرفه معلقه جوج. ثلاثه. سي كيجيني هادشي راه درتو بكمية كبيره، الله أعلم. ندير الملحة، بزاف الملحه. صافي درنا هاد الخلوطه. شنو دابا غنديرو؟ دابا غندير هاد الزلجلان هذا اللي عندي. شوفوا درت غير هذا مكمول، ما باقي ما كيعجبنيش الزلجلان بزاف يا، وهذا خصني نقص منه واقيلا. نقص منه، سمحولي ما كيعجبنيش الزلجلان بزاف. عندك يكون ما يبانش. صافي لا ما بانش مرة نزيدو في الاخر. المهم ما نزيدش دابا، ما نزيدش شني اخر باقي خصنا نزيدو هذا. نزيد هاد الزلجلان هذا مطحون طحنا هكا، المهم ماشي مطحون بزاف. نزيدو النواشف، ايوا نزيدو النواشف. زيد شنو اخر؟ علاش خليت هاد الزلجلان هنايا؟ بقى لي الزلجلان هنايا، شنو خصني ندير فيه؟ يعني واحد الزلجلان، الزلجلان مطحون بزاف ما عملتوش والله حتى كنت غنسى. بلاتي تسناوني، انا باقي غندير الصداع. صافي هذا اللوز محمر بالقشور ومطحون. انا نزول هادي عندك تحصل لي تما، تبارك الله. صافي هنايا النص طحنته مزيان والنص خليته شوية مهرمش. ها هو هنايا كاين. الصراحة ما كيعجبنيش نحس ب كيعجبني نحس بالسلوم مغربل بحال الرملة، ماشي ما فيهش داك الشيء يبقى لي في الفم. زيد شني اخر؟ انا كنخلط من دابا ماشي سوقي، ما تقولوليش ما تخلطيش، الواحد يعمل اللي بغا. انا صافي مزيان ملي خلطته مع الطحين ما بقاش كيبان، بحال الا بغيتي الطحين يكون غلاب ما عرفتش. المهم صافي دابا غنمشي نطحن. بلاتي نزيد دابا بلاتي انا معكم بلاتي. هانتوما هذا اللوز عاوتاني طحنتو هكا على الشكل ديال العجينة، حتى هو غنزيدو. هانتوما شي خصو ليك من بعد. وهنا نسيت ما طحنتش هذاك بلاتي. شوفوا هنا حصلت نسيت ما طحنتش الزلجلان ياكو، وطحنت هنا كاوكاو ورجع لي بحال الزيت، وانا نتفكر ما طحنت الزلجلان. دابا ضروري خصني نكب هذا هنا باش نطحن الزلجلان. كي غندير له الله اعلم. بسم الله. دايركم تحصلت وماما اجي شكيلي. كتكوني في الغربة وما عندك حتى واحد، عندك لا يماك تعيط لا ولا عزيزك حناك. المهم زول هادشي ونرجع لكم. وهانتوما الزلجلان طحن مزيان. خليت كيف درت الزلجلان درتو. الله دابا غيجي الوقت التخلاط. واش نخلط بيدي ولا نعمل ليكات؟ بسم الله. قيلا عملت كلشي، قيلا واحد شوية د الزلجلان نشوف ديك الساعة واش نزيدو ولا لا. نزيدو في الاخر هكا. والسكر حتى هو نشوف السكر. وصافي دابا غادي نخلط، نحاول نخلط ومن بعد نكب الزيت غير بشوية بشوية حتى على حسب انا شني فهمتوا، على حسب انا كيفاش باغية سلو. انا بغيتو مربي ولكن المهم نشوف. بسم الله. ولا سكت الزيت اللي قلينا فيه، درت هاد شوية د الزيت ونبدا نحرك ساعات نشوف. بسم الله بسم الله، دعوا معايا يخرج لي مزيون. راني تمارة خليت عليه بغيت راجلي وقيلا يكب لي الزيت. هانتوما البنات هذا خليط كامل اللي خلطت عندي، ديك الزيت شوية د الزيت اللي قليت فيه اللوز والبيان. دابا خصني نمشي نزيد الزيت. هانتوما ناري طاري. باقي كندير. نديرو في الماكينه، ما عرفتش باقي نشوف. عرفتي ديري سلو مع صوفيا، نعاود لكم الدار كي دايرة كتشطح، كلشي مريض في الدار اصلا. هذا زدت له الزيت، هذا زدت له الزيت، ها هو كيتجمع دابا. زدت له الزيت الزيتون، نديرو شوية معلك، باقي خصني ندهنو. عطيتو لابراهيم قال لي مزيون، هذا باقي خصو تدلك ياك، خليه تما. même صوفيا عجبها. كنخدم بواحد يدي نوريكم فين وصلت. هاي انا راجلي بغاة مغربل مرمل، ما بغاش مزيت، فهمتي؟ فهمتي. oui ما عرفتش واش نخليه هيدا ولا نزيد له شوية، واقيلا نزيد له شوية. لا درتو بزيت الزيتون. عييت عباد الله. السلو ديالي ما ندير لا بريستيج لا والو، ما نعملو لا في الطابله نوريكم لا والو. ها هو درتو في هاد الصندوقه وحطيت عليه هذا، غدا نشوف كيفاش غيصبح. لا صبح شاتف نزيد له شوية د الزيت، حيت راجلي قال لي صافي بغا هيداك هاد ال texture مغبر. وهنايا عملت واحد الجوج صافي درتهم هنا هكذا، درت لهم الزيت. يعني كيعجبوني شوية مزيتين، كل مرة وكيفاش، ما كيعجبني مرمل، ولكن المهم درت هادو هنايا، درتهم هكا يرتحوا هنا. ونشوف عاوتاني صافي دابا ناري على روينه عندي، ما نعاود لكم شي. شوف شوف ترن ترن ترن، نوض نجمع الكوزينة. ها هي واش ما تقولوش خليت الروينه هذيك الطابله اللي كانت عامرة مسحتها، القشوع اللي غسلتها هما كاملين استفتهم هنا، المقلالي اللي قليت فيهم، هذه حمرت فيها، هذيك طحنت فيها، صافي على القشوعات اخرين. هاد الشبكة صافي واخيرا يا الله. المهم غندير لهم هاد المرة في العشاء غير الساندويتش وصافي، اصلا كلشي مريض حتى واحد ما عنده كاع ياكل. ندير لهم الساندويتش ديال التون، انا عارفه عالي غيعجبو الساندويتش ديال التون، نديرو ساندويتش التون وصافي مع شلاضه. يلا هادشي اللي كاين، تهلاو في راسكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. ويك ويك ظهري.